انت عايزه تخرجي برا يا رابنزل؟ مش معقول انت وردايه وهشه لسه عودك اخضر ورعيفه. عارفه انت ليه في البرج ده عايشه؟ هقولك، عشان فوق في امان كتير. قلبي حس انك في يوم هتقولي عايزه اسيب العش، اصلي زهقت كل شيء بوقت. لكن بصي يا بنت، ده انا يا ما شفت، انا يا ما شفت. اسمعي كلامي، العالم ده خطير ومخيف. انا يا ما عشت من وقت للتاني، لازم يحصل شيء عنيف. قطعين طرق، تعابين مسمومة في البحر والبر، وطاعون شر، كمان حشرات عمالقة، ناس ليهم أنياب. وكفاية خلاص قطعتي قلبي، هاخدك في حنان، في حضني يا حلوة، للأمان مهما كان. أنا هحميكي، أنا هفديكي، أنا يا ما شفت. أنا يا ما شفت. صدقي يا مامتي لوحدك ما تعمريش، حافية عليكي خفت تغرقي وتقع الوحوش تاكلك في ما فيش. بريئة كتير ساذجة بعبالها، هبلة وعندها خبلان بدون تفكير، متقندلة في حالها. خدي كلامي يا ننوستي، ماما عارفة كتير بتحبك يا حلوة، وتطلب من أحلى البنات. رابنزل؟ نعم. ما تطلبيش انك تسيبي البرج ده تاني. حاضر يا ماما. انا بحبك قوي يا روحي. انا بحبك اكتر. وانا بحبك موت.